سلام البنات، صباح الخير عليكم ومرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo. ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل bien، ان شاء الله تكونوا كامل فرحانين ومهنيين وانتم تشوفوا في هاد la vidéo. La vidéo تاع النهار اليوم très très spéciale. بديتها لكم بهاد اللقطات الرائعة اللي نتمناها ان شاء الله لكل امراة، كل زوجه. ان شاء الله ربي يعمر حجر كل مراة محرومه، لان لهنا كانت عندي exactement اسبوع من اللي زيدت، وحبيت نشارك معكم هذه الفرحة و les détails تاع l'accouchement تاعي كيفاش جازت. اذا الحاجة الاولى اني واش درت، كما قلت لكم انا زيدت في la clinique الازهر اللي جاية في دالي ابراهيم في الجزائر العاصمه. Donc باش وحده تروح تزيد فيها لازم نتحل فيها un dossier. لهنا برك كمعلومه، تقدر يكون عندكم ثلاث طرق باش يعني تروحوا تزيدوا في هاد la clinique. الطريقة الاولى اللي انا اعتمدتها اني كنت نتبع عند une gynécologue اللي هاد la gynécologue تزيد في الازهر، يعني انا ما كنتش j'étais pas programmée à accoucher في الازهر. الطبيبة تاعي اللي تبعني هي تزيد في الازهر، les accouchements تاعها ديرهم في الازهر، voilà. Donc انا automatiquement كي لحق الوقت باش نروح نزيد، هي elle m'a proposé، قالت لي انا ولا كي حابة انا نزيدك، انا نزيد في الازهر si tu es d'accord. على بركة الله، انا j'étais d'accord. Donc رحت حليت un dossier في الازهر وتوكلت على ربي. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية هي أنه كاين des gynécologues في الأزهر يتبعوا la grossesse تاعك من ال début حتى la fin، ومن بعد automatiquement تولي تزيدي عندهم في la clinique. هذه الطريقة الثانية. أما الطريقة الثالثة هي أنك كي يلحق الوقت تاع l'accouchement تاعك تروحي la clinique تاع الأزهر وتحلي فيه le dossier تاعك، وكي يجيك سطر ولا تجي ولا تكوني programmée pour une césarienne ولا تروحي directement la clinique باش تزيدي. هذه الخطوة الاولى. دوك نهضر لكم على le dossier واش فيه، يعني كي تحلي ال dossier واش فيه. تعيطي لهم في التليفون تقول لهم voilà je suis une femme enceinte و j'ai envie d'accoucher، حبيت نزيد عندكم et tout ça. Donc هما يقولوا لك، يعطوك un rendez-vous، قال ارواحي غدوه ولا à telle heure. كي تروحي يبعتوك عند un réanimateur اللي يشوفك، يدير لك une consultation، يعطيك des analyses à faire، ومن بعد هو يزيد يبعتك عند une sage-femme اللي تعطيها كاع le dossier تاعك médical من ال début jusqu'au moment اللي لحقتيلو. بهاد الخطوة تكوني حليتي un dossier عندهم. Donc حلينا ال dossier تاعنا. كيما انا واش درت، انا كي حليت ال dossier كنت هكذاك في 37 38 semaines، انا سنيت حتى لحقت 39 semaines. Donc لهنا كنت صورت لكم كي رحت حليت le dossier et tout ça وعاودت وليت للدار. كي لحقت 39 semaines بدات gynécologue تاعي دير لي des décollements parce que j'avais aucun signe تاع l'accouchement، j'avais pas des douleurs ولا des contractions ولا كش حاجة ولا. Donc ال gynécologue تاعي حبت تعاوني، اذا elle m'a fait des décollements. Le premier décollement ça n'a pas marché، ما دار لي aucun effet. شوية هذاك الليلة j'avais des douleurs هكا، des contractions ماشي قويين، donc le lendemain راحوا. Après 2 jours زادت عاودت لي un deuxième décollement اللي قعدت به واحد 3 4 4 وبداوني les contractions. وجدت روحي، رفدت la valise تاعي، j'étais sûre بلي c'était des contractions تاع زياده، و même la gynécologue تاعي قالت لي ça risque تزيدي au bout de 3 4 heures، donc j'étais programmée à accoucher. Donc رفدت حوايجي ورحت، c'était vraiment très rapide. Donc انا les contractions قلت لكم كانوا بداوني وما حبيتش نروح directement. Donc تعرفونا احنا نسا، avant de partir quelque part ولا نحبو نسقمو كلش، كلش في بلاصتو، كلش منقي، كلش هكذا، باش كي نولو على بالنا بلي on n'a pas beaucoup de choses à faire، كل حاجة خليناها نقية et tout ça. Donc انا واش درت، كنت خليت ولادي في الدار، كانت ماما جات بات عندي، خليت ولادي في الدار، طيبت لهم العشاء، عشيتهم، غسلت la vaisselle، نقيت الحالة، دوشت، رفدت حوايجي et tout ça ورحنا. وهذيك المعلومه، هذاك النهار كنت والله يا البنات ما كليت والو، كنت من الصباح سقهويت ومن بعد بديت هكذا في شغل تاع الدار et tout ça. من بعد رحنا للطبيبه، انا والزوج رحنا للطبيبه. في ال retour tellement ما فطرت، j'avais trop faim، alors قلت له للزوج، قلت له شري لي هكذا un truc، شرا لي des cheese، كليتهم هذوك les cheese، هذاك واش كليت كاع la journée à part القهوة تاع الصباح. قلت لكم من بعد كي وليت بداوني les contractions، قلت لكم نقيت هكا الحالة vite fait، عطيت ولادي يتعشاو، رفدت حوايجي وخرجت. انا j'avais même pas envie de manger، تعرفوا les douleurs تاع l'accouchement وكاع. قلت لكم رحت هكذاك vers 10 تاع الليل. ما كي لحقت. Demandaو le carnet de famille و la carte d'identité تاعي وتاع راجلي، طلعوني directement en consultation. Donc شافتني la sage-femme، كي دارت لي la consultation شافت بلي j'étais prête à accoucher. Donc من تما بعثوني directement le bloc. كنت صورت لكم ال bloc كيفاش جاي من الداخل، يعني la salle تاع l'accouchement يجي فيها هذاك le grand lit، تما اللي زيدوني، les matériaux كامل autour de moi، و y avait le siège هذاك تاع le bébé كي يخرجوه يحطوه فيه. Donc l'accouchement, ça s'est très bien passé. C'était un accouchement rapide. J'avais juste des douleurs au niveau du fibrome inférieur. اللي كان اللي قلت لكم عندي deux fibromes، كاين واحد inférieur جاي juste مع le col. هذاك le fibrome vraiment حسيت له ال bébé كيفاش خرج à cause de هذاك le fibrome qui faisait exactement 8 cm de largeur. C'était vraiment des douleurs insupportables. داروا لي quand même de l'anesthésie, mais je sais pas وعلاش la première dose اللي داروها لي ça n'a pas marché، حتى داروا لي une deuxième dose. هذيك la deuxième dose, c'était juste au moment de l'accouchement, donc c'était عاونتني غير في les deux dernières minutes برك. Sinon هذوك les douleurs الاولين كاع جزت عليهم. Donc الحمد لله, ça s'est bien passé. خرج le bébé, il pesait 3 kg 300. Donc il pesait 3 kg 300, il était en bonne santé الحمد لله. داوه نقوه لي لبسوه لي، وانا juste قعدت un petit moment juste في ال bloc، ومن بعد حطوني la salle de repos اللي وري صورتها لكم. Donc les chambres اللي يدوكم ليهم, c'est des chambres individuelles، كل وحده و la chambre تاعها، فيها des sanitaires وفيها une chambre avec un grand lit, un petit lit pour le bébé, des fauteuils. Donc كنت صورت لكم، يعني صورت لكم كاع la chambre واش فيها واش ما فيهاش، وقبت لكم شويه على y avait une petite fenêtre هكا في la porte qui donnait sur le couloir. Donc صورت لكم شويه واش le couloir واش فيه و la petite chambre, et voilà. Après قلت لكم que j'avais trop faim, j'avais trop faim، كنت vraiment جيعانه. كي خرجت من la salle d'accouchement, c'était واحد 11 ونص هكذاك. ما حبيتش نقلق الزوج sincèrement، كان قاعد معايا حتى الزوج تاع الصباح هكذاك، ما حبيتش نقول له روح جيب لي حاجه ناكلها وعاود ولي. Même انا شغل j'avais faim, mais avec هذيك l'anesthésie اللي داروها لي, je pouvais pas manger parce que كانوا بداو يجوني شويه les nausées وكاع. قالوا لي c'est normal, c'est à cause l'anesthésie. Donc صبرت حتى للصباح. كي طلع النهار هكذاك vers 8 du matin, 7h30، كانوا جابوا لي قهوه حليب تاعي. Avant ça كنت كي خرجت جابوا لي une bouteille d'eau وجابوا لي une tisane تاع البسباس، tisane تاع البسباس. Donc قالت لي تقدري تشربي الماء de suite, mais la tisane استناي عليها شويه، واحد une demi-heure ولا une heure وشربيها. Donc c'est ce que j'ai fait. قلت لكم و le lendemain صباح 7h30, 8، كانوا جابوا قهوه حليب، donc سقهويت. Donc الحاجه اللي مليحه في هاد la clinique، يدوا لك le bébé تاعك عند une nourrice باش هكذا ما يديرونجيكش. يعني انا كنت جابوه لي شفتو ومن بعد داوه. Entre-temps كانوا يجوا يمدوا لي هكا les médicaments، كانوا عطاوني des antibiotiques و des calmants تاع السطر تاع après l'accouchement. À midi جابوا لنا الفطور اللي كنت وريت لكم، صورت لكم واش فيه. ماكله sincèrement, c'était correct, c'était bon pour le prix تاع l'accouchement. انا سقامت لي 8 ملايين و600. Donc, البنات, j'ai essayé de vous donner le maximum de détails sur هاد la clinique. Grosso modo, le passage تاعي était assez agréable. يعني ما كان في aucun souci ولا un truc décalé ولا صرالي. نتمنى la vidéo تاع نهار اليوم تكون نفعتكم وتكونوا استفدتوا منها، وان شاء الله نكون قدرت نجاوب على كل التساؤلات اللي تجيكم في بالكم. نقول لكم ان شاء الله تلاقاو في فيديوهات اخرى وسلام.